اذا النت قوي، اذا النت مو قوي بعد من الله ومنكم العذر. بعد الحدث على البيت، على الفيسي، على البيت. يا هذا وين العلاقة؟ ليش خلته هيك؟ صدق كذي عن قلبها. هلا وكل الهلا، شلونكم؟ شو اخباركم حبايب قلبي؟ كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة يا رب، ينعاد على الجميع بالصحة والسلامة والرزق والستر وراحة البال يا ربي. كل الهلا بيكم حبايب، واهلا وسهلا بيكم ومنورين. وانا صدق قاطعه عنكم صار لي تقريبا 3 ايام لانه كنت حيل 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 مشغولة. هسه صار عندي مجال، قلت شوية خلي افتح وياكم live، اسلم عليكن وعايدكن واسولف وياكن شوية ونشوف شكو ماكو، ايش عندكم ما عندكم. هلا ولا قول تنكشوا يا بعد البيت والقش. وعيدكم مبارك وعساكم من عواده، ويا رب ان شاء الله اللي يحقق الامنيات، اللي تريد تحج واللي تريد تعتمر واللي تريد تشتري بيت، خليهن 10، واللي تريد تحج واللي تريد تعتمر واللي تريد تشتري بيت واللي تريد تتعين واللي تريد تزوج ابنها واللي تريد تزوج بنتها واللي تريد طفل واللي تريد صحة واللي تريد اي قلت البيت اول شيء، واللي تريد تشتري، هي تحقيق الامنيات. ويا رب تحقيق كل امنياتكم ان شاء الله، للكل ان شاء الله بالصحة وراحة البال. لا ما اريد، ما اريد. هلا ومزاوره، هلا بيك حبيبه قلبي، كل الهلا بيك. خل اسولف لكم الفيلم الصار بيه اليوم. احد احنا المطعم مسدود، قلت خل اخذ الجهال اغديهم برا، خذتهم وطلعت، غير على اساس طالعين بس للمطعم ونرجع للبيت. لبست هذا الزبون اللي خيطته، هذا طبعا خياطة سراويكم اياه. لبست هذا الزبون وطلعت وخذت البنات وخالتهن وياني ورحنا تغدينا بالمطعم. غير من المطعم ونرجع للبيت، غير من المطعم ونستر على ارواحنا ونرجع لبيتنا. بالمطعم وقال إن الا تاخذيننا للمول، نريد نشتري بعيادينا، عندنا عيديات الطونه نريد نروح نشتري بيهن. يا معودات عدلا بدلا، يا معودات عيب فشل، يا معودات انا لابسه زبون شلون اطلع بيه؟ صايح شلون اطلع بيها قدام الوادي وبالمول. المول اللي يلبس مكرم سامع تران shoes ويلبس body وبنطلون ويطلع، كان مو يطلع لابس ملابس مال عيد ما ترهم. قالن ابد والكان يمه لا تفشلني، قالن والكان يمه زحمة، وخصوصا هذا المول هواي بيه عرب، يعني هذا المول هواي تجي تتسوق منه عرب. زين هسه العرب من يشوفوني ها لابسه هاي الصايه شو يقولون؟ مو راح عبد الله من يشوفوني ايش راح يقولون؟ راح يقول شمالها هاي المرة لابسه لها زبون وطالعه بيه بالمول، هو المول مال زبون؟ الله عليك. يلا وجاء بني ودولي بني وقلت لهن عمي انا راح اقعد وانتن اشترن وتعالى، وانا قاعدة هسه. ومزهور اليوم ايش عندهم اهل البيجات كلها ناشرينك من انت صاعده بال body. حظ وفقري، فقري كان الفقر فوق الجبل وعضه كلب. وعليكم السلام والرحمة بعد روح فدوى القلب. كل عام وانتم بخير، وانتم بخير وصحة وسلامه. شكو بيا غير عيد؟ لا خيه ما ترهم، يعني انا وحده من الناس لو بالعيد او اروح للمول واشوف انا وحده لابسه هذا اللي لابسته اقول شمالها هاي، اكو واحد جاي للمول لابس زبون. طبعا هذا خياطي شلبالكن. ايه وعليكم السلام والرحمة بعد روحي. مو زبون بشت، لا حبيبتي احنا نسميه زبون. البشت يختلف، البشت يختلف، البشت العريض، البشت ال يعني اللي بيه يبين بشت، هذا مو بشت، هذا احنا نسميه زبون. الزبون يختلف. وتدرون بيني وبينك الحكي، انا من طفولتي احب الزبونات، احب البس، احس انكشخه، احس انكشخه يا ابو علي روحي. هذا خيطت امس، اول امس، امس مو اول يوم العيد، وانا من الصبح خبل. احلى مقطع بعد روح. هذا عمي شنو خيطت ركض ركض، الله وكيلك محمد كفيلك، ما يخالف عادي، لبسة عيد ما بيه لو شنو ما بيه على بختك. هسه قوم راويك اياه، خل اجيك من بعيد وشوفني شلون. دقيقة دقيقة، خل اخر الكرسي حتى الواد انت شو بتقول ايش مالها هاي تخبلت ايش بيها. دقيقة بس خل اعدل. شوفوا الو. مو لايق مال، مو لايق مال يا وين جمال خير صدق تحكي. يلا بعد روحوا. هذا خياطي، والدشداشه امس الحمراء نزلت لكم الفيديو، هذا هم خياطي. ترى الدشداشه الحمراء انا خيطتها بس قوموا وقفوا خلينا نشوف خياطك. شو قمت؟ من الصبح خطيه وانا بالمطعم وقعدت تحت واخذني وقعدت ظلت تتخطف يمي. يلا اريدهم يبعون على عبد الله الفيمس. اسكت. اليوم على المقطع مالتك اني واخوتي راحنا للشريفه بالبودي وطلعت للمقطع مالتك. ها حلو ويا الكيلوت يخبل فدوى القلب. كان هذا مو كيلوت، هذا شو يسمونه؟ jumpsuit، jumpsuit شو يسمونه؟ jumpsuit. احنا بنسميه تلبيسه، ما ادري من تالي jumpsuit، jumpsuit. سوي الاسود مالته هم زهراء، سوي الاسود. بخير وصحة وسلامه يا رب، وتحقيق الاماني حبايب قلبي. شوفوا هالعجوز، شوفوا جسمها فلك ام دانه. اسمعه اسمعه، شو اسمه، البارحة خيطتي الدشداشه الحمراء. عبد الله قعد لا تظل تسوي بروحك. قبل النسوان يقولون لابسه زبون والدقه كله بدون. والدقه كله بدون، هذا الكله بدون يا عيني، هذا الكله بدون ولابسه الزبون. لا هذا القماش مين؟ هذا القماش مين؟ سألني انا، سألني هاي قطعه القماش مين؟ انت لازم تسألني، ما يصير ما تسألني. jumpsuit، ايش ما ادري اني jumpsuit، تلبيسه والحق ربعك. اي غير سألني عيني، سألني هذا قل لي مين ليك هذا، كون تسألني الا تسألني وتقول لي هذا مين لك، حتى جاوبتن وقلت هذا مين. هاي القطعة منين جت؟ والله كل هذا التعب وتخيطين، يعطيك العافية بعد روحي. مو يعني شيء مستور حلو. البارحة الصبح وانا بالمطعم البنات جاي خطيه يشتغلن، وانا طبيت لل office خيطت هذا وخيطت الدشداشه الحمراء وركض ركض خيطتها من فوفا اكيد يقولون. سألني منين اخذتي هذه؟ هاي القطعة ياهو طاش اياها، ياهو جابها وطاش اياها هاي القطعة. يا خل احكي لكم، لو تدرون مرت اخوي تقاربني، تدرون ايش قالت لي؟ المو اي هسه تدرون؟ اي مرت اخوي اول ما شافت القطعة بعدها قطعه حطيتها فصل بيها، قالت تدرين هاي تصير برده، الطق طق هاي برده يصير. قال بنات اخوي عمه سمعي عود تقول لك هاي شنو زبون، هاي اصلا برده. قلت عيني ايش تردين تقولين قولي يا بعد طول طول. المهم انا مقتنعة، دلتك بيها، مو بس دلتني بعدها قطعه تخمخم بالشوارع منا ومنا. هاي كانت قطعه تخمخم بالتربان، كانت ساعة القاها واقعه بغرفه فوق، ساعة القاها بالكنتور، ساعة القاها جوا الشربان تخمخم. هاي خمخمه الدنيا كلها، تخمخم بالتربان. ايه وجا قالت لي قلت عندي هاي قطعه قماش حلوة ما تسوينها، قلت اعطيني اياها خل اخيطها زبون للعيد. خذتها وخيطتها. بعدني ما خيطتها. كل ساعة وقالت هاي شوفي جبت لك انا، شوفي شطيتك انا، شو جبتي لي، ما تقولي لي جبتي لي. بس الله عليك كوفة شلونها هاي زينة؟ مشتريه من عده غالي، عقلها غالي ويوب للغالي. اي اللعب الغالي على الغالي. اللعب الغالي على الغالي. اي اسمعن عزيزاتي، شلوني الله عليك، شلوني البارحة بالهاشمي؟ اريد اهم شيء القناعة طبعا. اقول لي البارحة شلوني بالهاشمي؟ انا مشتريته من هذا بس غالي. اي تعرفين تخيطين مزهوره يا شوف الوقت خايبات ام زهيره مثل الطماطم على كل شيء تصيب. اي يقول له تخلي له بروش، عندي بروش اخيك، عندي بروش اخضر. بابا شنو؟ لا. الو فدوه شروب علي اقدر اشوف؟ يلا كملتها؟ يلا راح يسدون اقعد. بعد بروش تتخلى له حبيبتي فدوه القلب. يلا قومنا يلا شيلي هذا، شيلي هذا، حطيه بشو اسمه. يلا شيل موتك يلا مشنا، يلا نريد نروح عزلوا. يلا يلا طلعن قدامي، يلا خل فاتحة بث. يلا هاك هذا ماي تشربينه. ايوه. ام بعد ترد انا اوقف كم على الصيدلية. ايش طلعت هاي؟ خبل عليك بدوى الوجه، خبل علي. ها شوف عبده، ها خيرك، روح ذبه بالزباله وتعال، ذبه روح ذبه بعد روح. والعباس تين وجلاتين بعد روح. يلا قوم بالهاشمي عمي غير اطق بالقاع. يلا انت اشتريتي؟ اشترين شعر بنات اطلنا وياك. يلا طلع رقي. ها المكان مال الحذاءات. اي لا مكان، لا وين احنا منا طالعين. يلا ها اي ادري، لا احنا منا طالعين. يلا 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 مشان باكر سلت روحك بحذائك ذاك على ما اشتريت. اي صح ما يخالف، باكر اخذك واروح اشتري لك. روحي شوفي يلا، خليها تشتري لها حذاء، تريد لها حذاء. يلا مشان طلعن قدامي مشان. يلا يلا وياك كان وياه اللي يطلب فلوس تجين ويانا جنب بيتك. اي المهم شوفن طبعا ذني اعتقد عرب ذني باوعن علي، يعني قال نشوف هاي، قال نشوف هاي طالعه بالزبون ايش قد في شيء. ها اسمع ايش قال سوى؟ دمشي طلع روح رجعي تلفونك على الوجه. تريد تشتري حذاء، خليها تشوفه مسدود تقتنع. يلا دي طلعي يلا قعد. يلا تخبلين مزهوره بعد روحي نوب احنا شحالنا خبلين. شلون نمس بالهاشم ابويا اطق بالقاع ما دام الشارع منا فارغ. حلو حسيته شي فيكه تلبسينه شي حلو، زبونك حلو، خياطي عيني خياطي. شوفي الامريكان باوعوا علي قالوا شوف هاي لابسه ملمع وطالعه للمول، مو قلت لك كانوا يستنقدون، حتى الامريكان يستنقدون. يلا يلا شوف انا، يلا يلا طبق. شنو هاي؟ شحطت هاي الاحذية كلها غالية. يلا خل اقعد لك انا هنا وباوعه. ها؟ شنو انت؟ ايش داخل؟ ها؟ لا انت غير اشتريت لك امس شنو؟ اسكت بس يلا. انتم بخير وصحة وسلامة. هنا كل عام وانتم بخير وصحة وسلامة. هسه جاي البنات يردن يختارن، زهراء تريد تختار حذاء رياضي حلوة وحلو بكل حالاتك بعد روحي. تدرون شو اسمه زهراء من هي صغيرة صار عندها شو اسمه هشاشة بالعظام من هي صغيرة، بعدها يمكن عمرها سنة أذكر وصار عندها هشاشة بالعظام، وظلينا نعطيها حليب مال جاموس بالعراق، نعطيها حليب مال جاموس ونسوي لها شوربة بالكسور بالعظام، ويلا شوية صارت احسن. اول ما طبينا لامريكا وهي عمرها 3 سنوات، لا يا 3 سنوات، عمرها اي 3 سنوات زهراء. من طبينا امريكا زهراء عمرها 3 سنوات. من الصعدين بسيارة تسوي لنا اجى العيد لابس ملابس كودري، عليك الله مزوري حتى يطش. ها؟ زهراء تريدك. شو تريد؟ خل تجيب الحذاء هنا انا اشوفه، يلا. ما ليش؟ يقدرون ياخذون. ما يقدرون ياخذون؟ هي اي حذاء تقدر تراوي شنو ما ادري. لا، مو لازم انت تجيني. ابويا والله ما بي حيل، احترقت. وينها؟ ها؟ ومن جبتها، اول ما جبتها وديتها للش اسمه، وديتها للهذا، وديتها للدكتوره. كانت تقول الدكتوره وين؟ ها، ليش تردين؟ يا حدا؟ okay، خل اشوف. انتم مش قفلتوا على الاحمر واسود انتوا اخوانك؟ ماما ما جيبي نزلي، خل اشوفه واخرج هذا. هذا هذا. ماما. هذا نفس حذاءك كلش اخوه. لا. هذا 110 اخوه. ما ثاني. هذا اخو حذاء. وما في شعر. هذا تردين؟ يلا راويات. لا، هذا اللي هو الاخضر والاسود، ما اعرف، كلهم حلوات. هذا How much are those? هذا نفسه حذاء عبد الله. Yeah, 120. Yeah, is it 100? It says 110. اي، شوفي قياسك، خلي يجيب لك Do y'all قياسك. have it in a size 8? ها، لين العظام يصير بالجهال اي. So the biggest size can go to size 7, so that's gonna be the biggest size you got. And if you do you have like the same thing? اخي انا هذا وحلاه بعد طول طول كذي. These are gonna be 110 and شيبات ايش طالعه؟ اي والله خيا، شيبات تريد تطلع من الطريق. And you were asking for size 8? Yeah, do you have like the same color? شوية تعبان. شو تنصحيني؟ سأرحل وليكون رحيلي مميز. عندنا باكجات مال حب الشباب. The biggest size we're gonna have is 7 and the colors. So زهور ايام بعد روح وايام كان بعد عيوني. اي، فمن جيت هناك قالت لي دكتورتها، قالت لازم تلبسينها حذاء رياضي، ما تلبس حذاء عالي. هذا We قدك. have like new ones, these over there. توقف، اريد. أم نشوف. Yeah, we'll take a look. هذا قدك والله. خلي يجيب اكبر، خلي يعطيك اكبر من عنده. يلا اوقف، خلي يخلص. اوقف، يريد هذا. Like one of these, but like kind of a bigger size. What size you looking for? Can you bigger? Size 2, so maybe a size 3. It goes up to a size 3, so that's Yeah, I like this big. Size that is بس هذا حبيته. يلا خلي يجيب لك يلا. Kids. I'll be right back with you, man. هذا عود امس ماخذه في العادة. اي، فقالت لي الدكتوره، قالت لازم تلبس كله طبي، بعد ما تلبسينها حذاء عالي. صرت خطيه انحرمت من الاحذيه. امس عيد ومشتريت لها فستان حلو، اشتريت لها حذاء هيك عالي. اليوم طلعت بي للمطعم، اول ما اجينا للمول شوفي شو اشترت، خل اراويك. راسا بدلتها، ما قدرت تلبس العالي، كله طبي لازم تلبس، وحتى لو تلبس عالي لازم تلبس طبي، ما تلبس عالي هيك كعب وما اعرف شنو. ايه، راحت تجيب لها حذاء. بعد روحي وانت بخير. لا، اقول لك جنطتي عندنا. إيه. جنطتي عندنا. اركض اركض، شوف عند رقيله وعند زهره، بسرعه. وين نسيت جنطتي وقمت؟ ها، عند عمي يمكن. لا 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 لا، هي هي اخذتها بيتها، بسطتني اياها يمكن. خيت هي جنطتي ما ادري وين. ولك جنطتي بيتها. زهراء، وين جنطتي؟ جنطتي عند عمه. تعال رقية، رقية، ركضي ركضي ركضي، روح لعمه جيبي جنطتي منها. شوفي جنطتي عند عمه ظلت لو نسيتها. اركضي، عمه قاعده بالبوابه، اركضي. روحوا يا اختك، روحوا يا اختك، روحوا يا اختك، لا تخلي اختك تمشي وحدها من. امشي، اركض وياها، اركض، يلا اركض اركض. نعم، اركض. ها، انت مخيطته؟ ماما، انت جمال. زهوري اللي لبستيه بالعيد، يا انا مخيطتها نخيط. شنو هذا؟ انت جمال. مال الحذاء؟ مال الحذاء. ما يخلي الناس اي شيء. بيش هذا؟ ما اعرف، ما اقول. هاك راويهم ياسين اليوم بيش؟ قضي يعطيهم اياه. ها لازم اسد البث بنات، شغلوا اغاني وما يصير.